الا الله والله اكبر الله اكبر ولله الحمد الحمد لله الحمد لله الذي جعل الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان وفضل زمانا على زمان وفضل مكانا على مكان وان كان على الانسان وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد يا أيها الأحبة الكرام يا أيها الحاضرون أنا أقدم أمامكم خطبة وسيدة حول أهمية عيد الفطر وفضائلها يا أيها الأحبة الكرام كنتم تعلمون الله سبحانه وتعالى قال: قتل الانسان ما اكثر من اي شيء خلقه من نتفه خلقه فقدر ثم السبيل يسر الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله الله اكبر الله اكبر لله الحمد ايها المسلمون هذا يوم العيد احتسابا ليلة تقربا وطوبا. لمن ختم القرآن وأكثر من الدعاء والصدقات فإن الله تعالى لا يضيع أجر المحسنين الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر لله الحمد وقال النبي صلى الله عليه وسلم في حديثه للصائم فرحة وقال عند لقاء ربه أو كما قال النبي عليه الصلاة والسلام وقال النبي صلى الله عليه وسلم من صام رمضان ثم أتبعه ستا من شوال كان كان كصيام الذهب أو كما قال النبي عليه الصلاة والسلام الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر لله الحمد بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الحمد لله الحمد لله نستعين ونستغفر ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله ونشهد ان سيدنا وسيدنا ومولانا محمد عبده ورسوله ارسله الله تعالى بالحق بشيرا ونذيرا بين يدي الساعه من يطع الله ورسوله فقد رشد ومن يعصيه ما فقد الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله والله اكبر الله اكبر لله الحمد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد عبدك ورسولك وصل على المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات وبارك على محمد وأزواجه الله أكبر الله أكبر لا يا إلا الله الله أكبر الله أكبر لله الحمد وقال النبي صلى الله عليه وسلم أرحم أمتي بأمتي أبو مقر في عمر الله عمر وأشدهم حياء وصحاب وفاطمة سيدة نساء أهل الجنة والحسن والحسين سيد شباب أهل الجنة وحمد رسول الله وسط رسوله اللهم اغفر للعباس وولده مغفرة ظاهرة وباطنة لا تغادر ذنبا الله الله في أصحابي لا تتخذهم غرقا من بعدي فمن أحبهم فبحب حب أحبهم ومن أبغضهم فببغضي أبغضهم وخير বিল আরয মান আহালাকুম তল্লাহ বিল আরয আহালাহু তা আল্লাহু আকবার আল্লাহু আকবার লা ইলাহা ইল্লাল্লাহ আল্লাহু আকবার আল্লাহু আকবার ওয়া ইল্লাহা আলহামদুল্লাহ আল্লাহুম্মা সাল্লি আলা নাবি মুহাম্মাদিন সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়া সাল্লাম ওয়া আলানহু ওয়া সাল্লি আলা নাবি মুহাম্মাদিন সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়া সাল্লাম ওয়া আ عباد الله رحمكم الله ان الله يامر بالعدل والاحسان وايتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروني اذكركم واشكروا لي ولا تكفرون